بصراحة الاخوان كاين الثمن هذا بحال العامين اللي فاتوا 55. المهم ما عقلتش مزيان، تقام عليه بشي 4500 درهم. السلام عليكم اخوان، الناس اللي كيسولوا على الحولي في كارفور، غنمشيو ندخلوا دابا غادي نشوفوا الاثمنه اللي كاينه في كارفور. خليكم معايا، غنشوفوا الاثمنه ونشوفوا شنو عندهم. اخوان كيف ما شفتوا كاينه من 50 للفوق في البركي. نمشيو نضربوا دويره في جهة اخرى، غادي نشوفوا شنو كاين هنايا. المهم 50 راه عول على واحد 3500 درهم، تجيب واحد على قد الحال وصافي. هذا الاخوان 80 درهم، هذا 80 درهم الكيلو. السردية داير لي 80 درهم. اقل عبار كاين هنا شحال؟ 45. هذا البرقي شحال صاحبي؟ هنا اقل عبار شحال كاين؟ من 50 لفوق. 50 الفوق. نضروا لهاد الجهة اخوتي نشوفوا شنو كاين، بحال في الاثمنه. تقريبا نفس الثمن اللي كاين هنايا، 77 78. هنا فين تيخلصوا، بغيتي تخلي الحوليبات راه كيبقى. بصراحة الاخوان كاين الثمن هذا بحال العامين اللي فاتوا كنا جينا لهنايا اللي كاين الثمن. البركي داير 77، المعزي داير 78، السردي راه 80 درهم. يعني غتجيب تاخذ واحد اللي داير اللي فيه مثلا واحد 60 كيلو 70 كيلو، هي هذه كيتقام عليك واحد 4500 4000 درهم. المهم الله يسخر الجميع الاخوان. هذا ما كان. كاين الثمن اخوتي، كاين الثمن، ولكن راه كاين المليح، كاين الثمن كاين المليح. السيد عبر دابا واحد فيه السردي 55، المهم ما عقلتش مزيان، تقام عليه بشي 4500 درهم. حولي ما بيش متوسط وصافي، ماشي شي حاجة. اما لو بغيتي شي واحد بحال هذا مثلا، بغيتي شي واحد بحال هذا، راه عول على واحد 7000 درهم. يلا يلا، المهم هادشي اللي كاين الخوت. هذا كيف ما قلت لكم كارفور ديال سلا.